بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج. إذا أردت ذاكرة قوية وصدر نظيف بدون سعال أو قحة ومفاصل قوية وتنظيف للبطن والمعدة ويجعل فمك نظيف وذو رائحة زكية مفيد للكبد والطحال والكليتين ومقوي للنظر، ما عليك إلا أن تمضغ حبة قرنفل صباحا، اجعلها في فمك طويلا، حاول قدر الإمكان وامتص ماءها جيدا، قم بامتصاص ماءها جيدا وتحمل طعمها بالبداية، ومع الوقت سوف ترى أشياء عجيبة سبحان الله من فوائدها. كما يقول علماؤنا الأعلام المختصون بطب أئمة أهل البيت: تحصل على ذاكرة قوية، صدر نظيف بدون سعال، يقوي المفاصل، ينظف البطن والمعدة، يجعل فمك نظيف ذو رائحة زكية، مفيد للكبد والطحال والكليتين ومقوي للنظر. فجرب ولا تشك. برنامج صباحات ولائية، أمين محمد خادم في مرقد الحسين بن علي عليه السلام.